عني إن حقا رحلت فكيف بعطفك تغمريني كلما تعبت وما وجدت حنانا ولا عطفا وكيف كلما اضطرب النبض في وتيني تكوني أول من يضخ بقلبي حبا صرفا وكيف كلما يئست وجدتك في عيوني تمنعي عيوني أن تندف دمعها ندفا وإن ضاقت بي الدنيا أسمعك تكلميني وإن ضاقت بي الدنيا أسمعك تكلميني وتقذفين الراحة بنفسي وروحي قصفا يا أمي هل رحلت ونسيت أن تفطميني يا أمي هل رحلت ونسيت أن تفطميني عن حليب عطفك وحنانك المصفى أنا بعدك أعيش مرغما عمري وسنيني أنا بعدك أعيش مرغما عمري وسنيني يسيئني أن آكل وأشرب أو أنطق حرفا يا أمي يا أمي كم أتمنى الموت كي تلاقيني العيش دونك علة إلا بوجودك لا تشفى.